Hello my dear students, the new hour lesson is the cell is the building unit of living organisms. Good morning ندى. Good morning رنا. واو it's a beautiful home. انت اللي عاملاه؟ عجبك؟ It's so amazing بس انت مستخدمة كيوبس كتير. عشان اقدر اكون ادوار كتيرة وكل دور غرف كتيرة وكل غرفة بستخدم فيها كيوبس كتيرة. ايه ده شبه الليفينج organisms خالص. ايه ده ازاي كده؟ بصي يا ندى احنا عندنا كل الليفينج اورجانيزمز زي الهيومن زي الانيمال زي البلانت بيتكونوا من ايه؟ بيتكونوا من سيستمز. زي ايه؟ عندي زي الدايجستيف سيستم زي الريسبيراتوري سيستم، دول بيتكونوا من اورجانز. طب زي ايه؟ عندي لانجز زي الهارت. طيب والاورجانز دي بتتكون من ايه؟ بتتكون من تيشوز، والتيشوز دي بتتكون من سيلز. فهي كده فعلا نفس فكرة البيت بتاعك، فهما كده الاتنين شبه بعض. ونفس الفكرة كمان يا ندى في البلانتس. عشان نكون البلانتس لازم يكون عنده سيستمز زي الشوت سيستم زي الروت سيستم، وعشان يكون عنده سيستمز لازم يكون عنده اورجانز زي ايه؟ زي الروت زي الستيم زي الليبس. وكل اورجانز بيتكون من ايه؟ بيتكون من تيشوز، وكل تيشو بيتكون من مجموعة من السيلز. وزي ما احنا عارفين كده ان ال living organisms classify according to the number of the cell. بتنقسم عندي كذا حاجة من خلال the number of the cell. اول حاجة عندي multicellular، تاني حاجة عندي ال unicellular. طب ايه ال difference between them؟ عندي ال multicellular have more than one cell، بتتكون من اكتر من سيل، لكن عندي اليونيسيلولر have one cell only، بتتكون من one cell only. طب ايه الاكزامبل عندي على المالتي سيلولر؟ اول حاجه عندي زي الهيومنز الانيمالز البلانتس. طيب اليونيسيلولر الاكزامبلز اللي عندي قال لي زي البكتيريا زي اليست فانجاي. هنتكلم دلوقتي عن الليفينج اورجانيزمز، وهنعرف ان الليفينج اورجانيزمز كلاسيفايد اكوردنج تو نمبر اوف سيلز. عندي هي بتنقسم الى حاجتين، اول حاجه المالتي سيلولر ليفينج اورجانيزمز وعندي اليوني سيلولر ليفينج اورجانيزمز. طب وات از ذا ديفرنس بين ذم؟ قال لك ان المالتي سيلولر ليفينج اورجانيزمز have more than اكثر من one cell. طب عندي ايه الاكزامبلز اللي عندي للمالتي سيلولر ليفينج اورجانيزمز؟ اول حاجه عندي الانيمالز البلانتس الهيومن. طيب عندي اليوني سيلولر ليفينج اورجانيزمز بتكون مالها have only one cell. يبقى احنا كده عرفنا ان المالتي سيلولر ليفينج اورجانيزمز have more than one cell، لكن عندي اليوني سيلولر ليفينج اورجانيزمز have only one cell. وزي ما احنا عرفنا ان اليوني سيلولر ليفينج اورجانيزمز such as البكتيريا and yeast fungi، فهنعرف الايكونوميك امبورتنس لليست fungi. اول حاجه معايا وهي making breads. طب هاو؟ عندي بتبدا تعمل لي اليست fungi production للكربون دايوكسيد. طب والكربون دايوكسيد ده بيعمل لي ايه؟ كوز swelling للايه؟ للبريد، ان هو بيبدا يعمل لي سويلنج للبريد. تاني حاجه ان هو بيخلي البريد بيكون بورس اند لايت. تاني حاجه عندي الميكنج الكحول، بيبدا يعمل لي تشينجنج للشوجر سوليوشن انتو الكحول بلس كربون دايوكسيد. وهنتكلم دلوقتي عن البلانت سيل والاستراكشر بتاعها. وزي ما احنا شايفين كده اول استراكشر في البلانت سيل وهو السيل وول. عندي الوول الخارجي زي ما احنا شايفين كده. تاني حاجة عندي البلازما ممبرين اللي هو بعد على طول السيل وول. وتالت حاجة عندي السيتوبلازم اللي هو اللون البيج اللي احنا شايفينه كده. وبعدين عندي النيوكليوس وهي دي كده دي النيوكليوس. وبعدين عندي الجرين بلاستيدز زي ما احنا شايفين اللي لونها جرين، دي الجرين بلاستيدز. واخر حاجة عندي وهي الساب فاكيول. يبقى اول حاجة عندي السيل وول البلازما ممبرين السيتوبلازم النيوكليوس زي ما احنا شايفين، وبعدين الجرين بلاستيدز، وبعدين الساب فاكيول. هنبدأ نتكلم عن كل structure in details. واول حاجة معانا وهي السيل وول، وهو عبارة عن وول
هو في الخارج كده، في الخارج بتاع البلانت سيل، هو surround the plant cell، هو محاط او بيحيط بالبلانت سيل بالكامل كلها من الخارج. طب ايه الفانكشن عندي بتاعه السيل وول؟ قالك ان الفانكشن بتاعه السيل وول هي مهمه جدا، وان هو بيبدا يدعم لي او سبورت البلانت سيل، بيبدا يدعمها لي وبيخليها ليها شكل معين definite shape. يعني انا عندي السيل وول دي مهم جدا ان هي محدده لي شكل الايه البلانت سيل، يعني من غيرها انا عندي بلانت سيل كده مش هتكون ليها شكل معين. فدي الفانكشن بتاعه السيل وول. وتاني حاجة معايا وهي البلازما ممبرين، واللي هي بتيجي على طول بعد السيل وول، وهو عبارة عن ممبرين. الممبرين دوت بيحيط او surround the cytoplasm، هو بيحيط لي السيتوبلازم بالكامل. طب الفانكشن عندي بتاعت البلازما ممبرين ايه الفانكشن بتاعتها؟ اقول لك اول حاجه controls the substance that enter or leave the cell، بتبدا تتحكم لي في كل حاجه داخله او خارجه من البلانت سيل. عندي زي السكيورتي في اي عماره في اي شركه واي حاجه، بيكون واقف قدام العماره ان هو بيبدا يعني يتحكم مين اللي داخل ومين اللي خارج الشركه او البيت. عندي نفس الكلام في البلازما ممبرين، بتعمل لي controlling للسبستانس اللي داخله او خارجه. وتالت حاجة معايا وهي السيتوبلازم، اللون البني اللي احنا شايفينه دوت، هو عبارة عن فلويد، هو سائل او ليكويد، بيكون ماليلي كل البلانت سيل زي ما احنا شايفين كده، كل حتة او كل مكان في ايه في السيتوبلازم. طب الفانكشن بتاعتها ايه اللي بيحصل في او ايه اللي بيحصل في السيتوبلازم؟ all biological operations of the cell occur in it، كل البيولوجيكال اوبريشن اللي بتحصل في البلانت سيل بتحصل في السيتوبلازم. اي اوبريشن او اي بيولوجيكال اوبريشن بتحصل عندي في السيتوبلازم. طب يا ترى مين اللي بيعمل اورجانيزيشن للايه البيولوجيكال اوبريشنز؟ مين اللي بيبدا ينظم لي كل العمليات الحيويه اللي بتحصل فيها؟ حاجه اسمها النيوكليوس، زي ما احنا شايفين النيوكليوس دي بتبدأ تعمل لي organization للايه biological operation في البلانت سيل، وليها function برضو مهمة جدا جدا، وهي بتكون مسؤولة عن السيل ديفيجن، بتبدأ تكون مسؤولة عندي عن انقسام الخلية. وعندي اهم حاجة عندي من المكونات البلانت سيل الجرين بلاستيدز، لونها اخضر زي ما احنا شايفين، ودي ليها فانكشن مهمة ان هي بتكون responsible for making food، مسؤولة عن صناعة الفود للبلانت سيل. طب ازاي وامتى؟ قالك امتى؟ لما بتبدأ تعمل الفوتوسينثيز بروسيس، لما بيحصل عملية البناء الضوئي، هي بتبدأ تاخد السانلايت والكربون دايوكسيد وتبدأ تطلع لي الفود، يبقى هي كده مسؤولة عن صناعة الفود. طب امتى؟ اثناء الفوتوسينثيز بروسيس. طب ازاي؟ تبدا تعمل ابسوربنج للسانلايت والكربون دايوكسيد وتخرج لي الايه الفود والاكسجين جاز. واخر حاجه معايا هنا في الاستراكشر بتاع البلانت سيل الساب فاكيول. وزي ما اتكلمنا عن البلانت سيل والاستراكشر اوف ذا بلانت سيل، هنتكلم دلوقتي عن الانيمال سيل والاستراكشر بتاعها، وكل استراكشر ايه هو الفانكشن بتاعته. طيب عندي اول حاجه في الانيمال سيل البلازما ممبرين، يبقى اول حاجه عندي في الانيمال سيل هي البلازما ممبرين. طب تاني حاجه عندي هي السيتوبلازم، كل ده كده السيتوبلازم زي ما احنا شايفين. وتالت حاجه عندي النيوكليوس. ورابع حاجة واخر حاجة عندي اللي هي السب فاكيول. طيب هنبدأ نتكلم بقى عن structure in details. طيب اول حاجة عندي وهي البلازما ممبرين، والبلازما ممبرين هي عبارة عن outer membrane of the animal cell، هو ممبرين بيكون ايه خارج الانيمال سيل. طب الفانكشن بتاعته ايه يا ميس؟ الفانكشن بتاعته ان هو بيبدا يعمل لي كنترولينج للسبستانس اللي داخله واللي خارجه الانيمال سيل. انا سامعه حد دلوقتي بيقول لي ايه ده شبه البلانت سيل، هقول له ايوه بالظبط، انا عندي البلازما ممبرين نفس اللي في الانيمال سيل هو اللي في البلانت سيل، بيبدا الفانكشن بتاعته ان هو بيبدا يعمل لي كنترولينج للايه للسبستانس اللي داخله واللي خارجه فيه، زي ما قلنا ايه زي السكيورتي. طيب تاني حاجة عندي وهو السيتوبلازم اللي هو الفلويد البني اللي احنا شايفينه دوت بيكون موجود برضو عندي في all animal cell، بيكون مغطي كل animal cell. طب الفانكشن بتاعته ايه يا ميس؟ قلنا ان all biological operation بتحصل في كل العمليات الحيوية بتحصل اللي موجودة في الانيمال سيل بتحصل عندي في السيتوبلازم. برضو هلاقي حد دلوقتي بيقول لي ايه ده زي البلانت سيل،
اقول له بالظبط كده. طب تالت حاجة عندي وهي النيوكليوس. زي ما احنا شايفين النيوكليوس دي بتبدأ تنظم لي البيولوجيكال اوبريشنز اللي بتحصل في السيتوبلازم. هي بتنظم لي كل البيولوجيكال بروسيس، وكمان بتعمل لي او كمان مسؤولة عن حاجة اسمها السيل ديفيجن. دي هي ايه؟ دي النيوكليوس. واخر حاجة عندي السمول فاكيول، وهي دي السمول فاكيول. طب كده هلاقي حد يقول لي طب ايه الفرق يا ميس بين البلانت سيل والانيمال سيل؟ اقول له انت مركزتش معايا في البلانت سيل. احنا قلنا في البلانت سيل عندنا حاجه اسمها السيل وول. فاكرين لما قلنا ان هو اللي بيخلي البلانت سيل ليها ديفينيت شيب، بيبدا يحدد لي شكلها او بيخلي ليها شكل معين. انا عندي هنا في الانيمال سيل ما عنديش حاجه اسمها السيل وول. يبقى كده عندي في الانيمال سيل هي ايه؟ indefinite شيب، هي ملهاش شكل معين. طب تاني حاجه برضو ما عنديش حاجه اسمها الجرين بلاستيدز. الجرين بلاستيز هي بتميز البلانت سيل، لكن ما بتبقاش موجوده في الايه؟ في الانيمال سيل. وبس كده. ومعانا كده تيست بسيط. واول question: the nucleus of the cell is suspended in the cell wall, cell membrane, cytoplasm, green blastids. طبعا هي السيتوبلازم، عشان احنا كنا عارفين ان السيتوبلازم هو عبارة عن فلويد في the cell، هو بيمليلي السيل. وكمان حاجة تانية: all cell components are suspended in it. كل المكونات بتاعة البلانت سيل بتكون موجودة جوه الايه؟ السيتوبلازم. وانا عندي النيوكليس هي من كومبوننت السيل وول، فبالتالي هي ايه؟ suspended in the cytoplasm. ومعانا another question: the biological operations in the cells occur in cytoplasm, nucleus, cell membrane, chloroplast. طبعا احنا كنا عارفين ان السيتوبلازم هو اللي بيحصل فيها all biological operations، لكن النيوكليوس عندي بيحصل organization لل all biological operations in the cell. لكن السيل membrane هو عبارة عن membrane controls للسبستانس اللي داخله واللي خارجة السيل. لكن الكلوروبلاست هي ايه؟ responsible for making food. طيب ندخل على another question: the animal cell has cell wall. طبعا false. طب ليه؟ مش احنا قلنا ان animal cell don't have cell wall؟ هي ما عندهاش حاجة اسمها cell wall، لكن عندها البلازما membrane، عندها السيتوبلازم، عندها النيوكليوس. طيب another question: cell division is the function of nucleus in the cell. يا ترى السيل ديفيجن هي الفانكشن بتاعة النيوكليوس في السيل؟ طبعا true. احنا قلنا التو فانكشن للنيوكليوس. اول حاجة عندي organization البيولوجيكال operations in the cell، تاني حاجة responsible for cell division، فبالتالي هتكون true.